السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد حمد الله والصلاة والسلام على رسول الله، أسأل الله العلي العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يغفر لي ولكم وللمسلمين والمسلمات إنه على ذلك قدير. أيها الإخوة والأخوات، أقف أنا وإياكم في هذه الدقائق مع نعمة عظيمة من نعم الله عز وجل. ونعم الله ينبغي للإنسان أن يعرف قدرها ويعرف كيف يتعامل معها ويعرف كيف يتلذذ بها. هذه ثلاث أشياء مع نعم الله: تعرف قدرها، تعرف كيف تتعامل معها، وتعرف كيف تتلذذ بها. وهذه الأشياء الثلاثة بينها الله عز وجل في سورة الضحى. ونزلت سورة الضحى وكانت بسبب انقطاع الوحي عن النبي عليه الصلاة والسلام، فأنزل الله عز وجل هذه السورة بقوله سبحانه وتعالى: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، ما ترك محمد يا محمد. ثم بين الله عز وجل قدر النعمة والنعم التي أنعم الله عز وجل بها على نبيه محمد. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. هذا كيف تعرف قدر نعمة الله عز وجل عليك، أنك تنظر إلى من هو أقل منك. هذا تعرف كيف تعرف قدر النعمة، تنظر لمن هو أقل منك، لا تنظر لمن هو أعلى منك فتزدري نعمة الله عز وجل عليك. الإنسان إذا أنت صحيح معافى فانظر للذين مصابين بالأمراض، واللي مصاب بالمرض مثل مرض السكري أو الضغط انظر للمصابين بإيش؟ اللي يغسل كلى، واللي يغسل كلى ينظر للإيش؟ بالذي في العناية. والذي حي يعرف قدر نعمة الله عز وجل في الحياة فانظر للموت. إذن التعامل قدر النعمة ينبغي لك أن تعرف من أنت وكيف كنت وتنظر لمن هو أقل منك. هذا كيفية تعرف قدر نعمة الله عز وجل عليك. طيب كيف تتعامل معها؟ قال سبحانه: ووجدك ضالا فهدى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. هنا تعرف قدر نعمة الله عز وجل، تتعامل مع النعم بماذا؟ شكرها. فإذا أتاك إنسان مسكين أو إنسان مريض أو غير ذلك فينبغي أن تعرف قدر النعمة فتشكر الله عز وجل عليها وتؤدي الحق الذي عليك. إذا أعطاك الله مال تصدق وزكي. إذا أعطاك الله عز وجل جاه فابذل هذا الجاه فيما يخدم الإسلام والمسلمين. إذا أعطاك الله طلاقة اللسان فابذل هذا طلاقة اللسان فيما يصلح إخوانك المسلمين. حتى بالابتسام، الابتسام قدر نعمة الله عز وجل عليك، تتعامل مع هذه النعمة فتؤدي شكر الله عز وجل عليك وتعطي كل ذي حق الحق. أما كيفية الأنس بهذه النعم في آخر هذه السورة قال الله عز وجل: وأما بنعمة ربك فحدث. استشهد هذه النعمة واشكر الله عز وجل على هذه النعمة، واعلم أنه لولا فضل الله عز وجل عليك ما كنت فيما كنت فيه منه. مثال ذلك الصلاة الخمس. هذه صلاة الخمس هذه ترى من أكبر النعم أنك وفقت. هل تلذذت بهذه النعمة؟ تلذذت أنك واقف بين يدي الله. ومن أكبر النعم التي أكد أنا وإياكم في هذه الدقائق نعمة الأمن. كلمة الأمن امتن الله عز وجل على كفار قريش وعلى قريش نعمة الأمن. قال سبحانه: لإيلاف قريش وإيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع آمنهم. بل إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم جعل القاعدة الأساسية لمن ملك الدنيا كلها. في أحد يستطيع أن يملك الدنيا كلها؟ هل واحد يستطيع أن يملك الدنيا؟ إي والله ترى الأمن نحن ملوك. قال عليه الصلاة والسلام: من بات آمنا بسلمه. الأمن قاعدة آمن معافى في بدنه
عنده قوت يومه وليلته فكأنما ملك الدنيا بأكملها. هل استشعر هذا؟ هل استشعر نعمة الله المستقر؟ ولذلك كان في هذا الحديث قاعدة الأمن هي أول نعمة لأن ينطلق منها قواعد. ولذلك من أعظم أنواع الأمن من أعظم أنواع الأمن الذي ينبغي أن يهتم بها المسلم أولا الأمن العقدي. قال الله عز وجل: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أي بشرك أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ينبغي أن يكون عندنا عقيدة قوية، عقيدة صافية، تعلم أن ما أصابك لم يكن لك وما أخطأك لم يكن يصيبك. لماذا هذا الكلام؟ لأن الناس يأتيهم اضطراب، فيأتيه أقدار الله يقدم عليه، فيدخل عليه الشيطان، فيدخل عليه الحزن، وقد يتكاسل في العبادة، وقد يعترض على نعم الله، وليش أنا مصاب وليه وغير مصاب. وتعلم أن كل شيء بإرادة الله عز وجل بقضاء وقدره. هذا الأمن العقدي، عقيدة التوحيد الصافية، لأنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا رسول الله. فتسلم أمرك إلى الله، ومن يتوكل على الله هو حسبه، كافي كافي. ومن يتق الله يجعل له ويرزقه من حيث لا يحتسب. الناس يقلقون على الأرزاق ويقلقون على أرزاقهم ويقولون الله في وضعه وكيف يعيشون وكيف لا تفعل. الله عز وجل قال قاعدة أساسية. هنا يا إخواني كمال التوحيد وكمال الأمن. ومن يتق الله يجعل له ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. آباءنا وأجدادنا كان عندهم ضمان. أنا ودي يفهمون الجيل صار. الآباء كان عندهم ضمان، كان عندهم ايش؟ كان عندهم حساب واطن، طيب كيف عاشوا؟ كيف عاشوا؟ والله عاشوا في أكمل صحة وعافية وكرماء وبيوتهم مفتوحة وما عندهم بلاد. من رزقهم؟ الله. يعني الله ما بيرزقنا الحين؟ لا والله. بس هناك مسألة العقيدة، هناك مسألة التقوى تختلف من زمن إلى زمن، من شخص إلى شخص. ولذلك أول الأمن أمن العقدي. الأمن الثاني هو الأمن ايش؟ الأمن الوطني الموجود والاجتماعي. ولذلك العرباط بن سارية جعل الله عز وجل عرباط بن سارية الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم عندما يقول العرباط عظم النبي صلى الله عليه وسلم وعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقالوا يا رسول الله هذه الوصايا هي أكمل الأمن. فأوصاهم أولا قال عليكم بتقوى الله. ونحن ذكرنا تقوى الله. متى نسمعها؟ متى نسمع تقوى الله؟ لما نسمعها في الأسبوع خطيب يقول تقوى الله، ما يقولها كثير. بعضهم يحسب انها تعود على الخطأ. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ومن يتق. لا يا اخواني، ترى هي مساله التعود. لا، هذه قاعده اساسيه في الامن الداخلي. الامن: ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا. اذا كانت الملائكه تتنزل على المستقيمين في احرج وقت، فكيف بحياتهم من الامن والسلام؟ تقوى. والسمع والطاعه وان تامر عليهم عبد حبشي. هذا الامن المجتمع. لان الانسان اذا ما عنده خوف من الله، ما عنده تقوى من الله، بيفسد الناس، صح؟ من الذي يكبح جبال الفساد؟ ولي امر مسلم. ولذلك قال في الحديث: وان تامر عليكم عبد حبشي كان راسه زبيبه. قل السمع والطاعه. وينبغي للانسان ان يعرف هذه الوحده. ينبغي ان نعرف ايش؟ اصول السمع والطاعه. واضرب لك مثال: قد يكون اثنين بالشقتين، لأن ولي أمر المسلمين يتمثل في الولايات اللي تحته. أنت أيها الأب وأنت أيتها المرأة ترى أنت ولي أمر الأسرة. قد يكون في اثنين بيوت شقتين، قد هذا يعمل من الأشياء التي ينكرها الشخص اللي جنبه. يقول يا أخي ليش هذا الشيء يعملها يا أخي؟ ما يخاف الله. هذا الإنسان اجتهد اجتهادا، ولي أمر هذا الأسرة علم أن هذا الشيء أخف من شيء آخر، فيقول لا شوية ولا شيء. هذه قاعدة بسيطة للسمع والطاعة لولي أمر المسلمين. ولذلك قال الله عز وجل: وإذا جاءهم
أمر من الأمن أو الخوف، هذا هو شائعات. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه. إذا جاءك أي أمر، لماذا لما يأتيك مرض، لما يأتينا مرض وين نروح؟ نروح مستشفى. طيب ما نروح الصناعية، ما نروح القوي، صح؟ خربت عندك شارع. طيب وإذا جاك أي شيء فيما يتعلق بالأمور الدينية من تذهب إليه؟ ترى البعض يشتهر، لا، بعض الأمور الدينية واضحة، بعض الأمور الدينية قد تشتبه عليك ولكن لابد لمن؟ لولي الأمر للعلماء، ولاية كبار العلماء، وإلى ولي أمر المسلمين في هذا الأمر. ولذلك قال السمع والطاعة، هذا أمر خارجي ينبغي أن نحافظ عليه. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا. في اختلاف، ترى الاختلاف بسيط عادي، ترى وقع اختلاف عادي، وقعت فتن في عهد أفضل رجل بعد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، من هو؟ أبو بكر. ماذا حدث في فتن؟ أفضل كفر إخواني، رد كفر. ليست العبرة بالاختلاف، فستقع اختلافات وتقع فتن كثيرة. العبرة بماذا؟ بالثبات. أنا وإياك ثبتنا، أنا وإياك تمسكنا بقواعد الأمن من تقوى الله عز وجل وكمال التوحيد من السمع والطاعة لولياء المسلمين. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم في الوصية الثالثة: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد. هؤلاء القدوات. وترى نحن في كل ركعة ندعو الله أن يثبتنا على الصراط المستقيم، وندعو الله أن يكون لنا القدوة في الذين أنعم الله عليهم. من الذين أنعم الله عليهم؟ من النبيين والصديقين والصالحين والشهداء وحسن أولئك. هؤلاء القدوات. من وافق منهم كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم ومن خالف ذلك أمر. لذلك قال: عليكم بسنتي تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. ودائما نكرر هذا الحديث في كل كلمة ممنوعة. لماذا؟ تمسك بها، لا تظن أن الهداية ستأتي. ترى اللي بيجيب يقول لك يا فلان اتق الله، هذا سمع الله. والله إذا جاك واحد قال لك اتق الله، ترى هذا ما يصلح، ترى هذا سلم على الراس ويقول جزاك الله خير، هذا يحبك حب صادق. لأن لماذا يوصي؟ ولماذا يوصيك؟ ينبغي لك أن تحرص على الهداية، تطلبها في مواضعها في كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. مثل هذه الكلمات في المواقع الصحيحة المقبولة تمسكوا بها وعضوا عليها بالنوادج، والنوادج هي الأطراس. وكما سيحدث هناك اختلاف كثير وفتن عظيمة تحاول أن تنزع الإنسان من دينه وهو متمسك على دينه يعض عليها. أسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا وإياكم من المهتدين غير الضالين ولا المضلين. ونسأله سبحانه وتعالى أن يؤمننا في أوطاننا والمسلمين أمرنا، ويجعله هداة المهتدين غير الضالين ولا المضلين، ويرزقهم بطانة صالحة وعلى ذلك قدير. كما أسأله سبحانه وتعالى أن يوفق جميع ولاة أمور المسلمين وأن يجعل خيارهم ويكرم شرارهم. كما أسأله سبحانه وتعالى أن يرزق بإخواننا المسلمين المصابين في تركيا وسوريا، وأن يرحم موتاهم وأن يشفي مرضاهم، إنه على ذلك قدير. اللهم قل لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء وصينا ولمن أحبنا فيك وحببناه. فرج هم المؤمنين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن الدين وحمد برحمتك يا رب العالمين. اللهم نسأل لهذه الكلمة من الجهات المختصة والقائمين على هذا الجانب المبارك ومن حضر وقال آمين ومن نشر. اللهم جازي عنا خير الجزاء واجعلها لهم بركة في أموالهم وأعمالهم وذرياتهم، إنك على ذلك قدير. اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم إنك تعلم ما في البلاد والعباد من أهواء وشدة، وأنت أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بما فعل السماء منا يا رب العالمين. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، إنك على ذلك قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه